Hey guys, صباح الخير. j'espère que vous allez bien. هذه اول مره غنبدا لكم ان فلوغ في الزنقه، وهذا هو اول نهار غنخرجوا من نيجات فاتن. Donc j'espère que vous allez bien et que tout se passe très bien chez vous. مرحبا بكم في نوفيل فيديو، مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في بيناتنا. You show me. Alors حنا كتشوفوا رانا ماشي نديروا لي كورس، الحاجه الوحيده علاش خارجين ديروا لي زاتيستاسيون ديالكم وديروا الكمامات ديالكم لي ماسك ديالكم. سي بور سا خارجين نديروا جوست دي كورس. Aujourd'hui on est le 23 novembre 2020 et on est toujours dans confinement saison 2 épisode حق الله ما عرفتش بقيت عاقله 7 8 maybe I don't remember, mais de toute manière on va sortir rapidement faire nos courses. Et les courses غنشريو واحد la petite bêtise qu'on va faire اللي هي بحال كتشوفوا فاتين عندها شعرها elle a fait un balayage avec des mèches et tout et دابا طلع لها الزعريه في راسها. دونك غادي نمشيو نشريو un box داي en brun et غادي نصبغ لها شعرها. ضحكه شريره franchement. غادي نصبغ لها شعرها and let's hope everything is gonna go as planned. نو خايب الا خرج خايب. لا ما غيخرجش خايب. اش يخرج خايب؟ ما يخرجش خايب. ما غاديش تصبغ، غتغلقيه اللي باش غنغلقوا لك غادي نصبغوا اكزاكتومون. ولكن خاصنا فريمون شي صباغه اللي غادي تجي مع هاد لا كولور هادي اللي خاصها تغلق، فهمتي؟ لا ودابا انت بغيتي ان كولور اللي جاي مع الكولور د لا غاسين، ماشي الكولور ديال ماشي لا كولور د لا غاسين. وراه حتى لا غاسين غنصبغها. بغيتي تجيني تغلقي شعرك كله. اكزاكتومون نغلقوا باش ما تبقاش هاد لا كولور يولي مارون مفتوح. وي ها اوكي سو on a le programme دابا نمشيو نديرو لي كورس. فرانشمون يدي عيات بالكاميرا. شحال دابا فلوكي؟ دقيقه 2 دقائق عيات ديجا يدي. دونك سي يو في سوبر مارشي. دابا اين وحده ناخذو كاينه غارنيي. شنو هادي كاينه؟ اصبري شي مغلوق. لا ماشي هذا المغلوق هذا. شنو دي كولور؟ I need this. I need هاد الشيد هاد. ايوا نجربوا هاد الشيد. الا ما صدقاتليش في شعري علاش ما تصدقش؟ نديرو داكشي اللي قايلين. انا ميسي شاطون كلير بلون فونسي. هادي الريزولتا سور دو بلون غتعطيك هكا، هاد التحتاني غيعطيك هكا وسور لو بلون فونسي هكا، وفي الراسين شعرك غتجي هكا. صافي خدينا. انت مأكده باش تو هاف يو اون كاميرا؟ مأكده انت؟ صافي هادي صافي يلا تحمل مسؤوليتها. دابا انا ما درت والو. دخلنا للدار. جي انفان تيرميني لو مونتاج ديال لا فيديو اللي كنت كنمونطيها اليوم. درنا لي كورس، دارت بلوطو فاسين لي كورس كلير باسكو انا كنت كنمونطي. اي وانا جايه جار جي تشيكي لو لا بواط او ليتر اي باسكو انا ديما كنفكر كلشي قبل الوقت. جي ديجا اشتي لو ليفر اللي غنقرا في الطياره تبارك الله عليا. اي هاد المره بور لا بروميير فوا دو ما في جو في بروندر ان ليفر من عند ان سيت لا سي ان سيت اللي كيبيع les livres de seconde main, les livres de seconde main. et انا كنحاول نحلها زعما. شوف داكشي ديال انواع. انا تبارك الله عليك فاتين. alors هذا هو le livre que j'ai pris. Je me suis prise de... En fait c'est une saga que j'avais envie de commencer. سميتها The Cruel Prince et je l'ai prise en anglais. J'adore. En fait c'est une saga de 3 livres. بغيت نبدا الكتاب الاول parce que à ce qui paraît c'est un très bon livre. Donc j'ai pris celui-là. Je l'ai pris à 7 €. C'est rien du tout. Certes c'est pas un livre جديد بحال اللي قلت لكم. Le principe c'est que c'est du seconde main mais genre il est nickel. Voilà, ma bench fait blesser en seconde main à part le petit truc هنايا, juste un petit truc genre غير شويه mais rien de voilà, rien de flagrant. Comme ça on peut donner une seconde vie للكتوبه ديال الناس. بون انا كتوباتي ما كنقدش نعطيهم شي واحد, ما كنقدش نبيعهم. Par contre نشري كتوبه ديال الناس ça me cause aucun problème. Il est بحال قلت لكم très bon état. I will keep you updated على زعما l'histoire, le livre en lui-même. Mais ça s'annonce très bien. J'ai بزاف ديال الناس sur TikTok en parle. J'ai vu même des revues sur YouTube et tout. Trop bien le livre. En plus c'est le numéro 1 du New York Times bestseller author. Il est écrit par qui? Par qui?
ما عرفتش فين مكتوب السميه ديال لوتور كيتان هاك شتي ما باليش. المهم ما عرفناش واش عند من مكتوب مي سي ان تري تري بون فيلم جو فو لو كونساي ان تري تري بون فيلم. كنخربق في الهضره حبيبه هاد المونتاج اي ام سو سوري. يمكن هذا ما كتبو حتى واحد. Bon, on n'arrive pas à trouver شكون اللي كاتبو but still c'est un bon livre. انا نقراه ونرد عليكم الخبر. En tout cas, je laisse le vlog هنايا تال غدا et je vous reprends parce que غدا j'ai pas mal de petits trucs à faire par rapport au déménagement. خاصني نعيط ل EDF، خاصني نعيط شكون SFR pour la box. Même j'ai plein de petits trucs à faire par rapport au déménagement بحال اللي قلت لكم et je vais vous reprendre demain. Bisous. The next day. Bienvenue au service client SFR. Oui exactement. نعاود هاد السيكونس عاودتها 3 مرات. بغيت غير نقول لكم باللي صوبنا اللحم بالبطاطا الدجاج بالبطاطا حبيبه وما عندناش الغدار ديال الطاوس دوكو اون ديبان مي il a l'air bon on verra. So جينا نديرو لا بيتيز. En fait بحال اللي شفتونا داك المره on a pris هاد لا كولوراسيون هادي جوست اون ايدي. انا جو مي كوني با ما صبغت للشعر شي واحد ابار شعري اللي صبغتو بالاحمر دونك rien d'exceptionnel يعني جو سوي با كيلكان اللي عندي المعارف بزاف المعارف. المهم et du coup là الشيفو ديال فاتين vous pouvez voir genre elle a un ombré. انا نصور لكم باش يبان لكم encore mieux mais elle a un ombré genre غادي من المغلوق حتى المفتوح لتحت et هاد التحتانيه جا ان بتي بو اورانجي دوكو ما عجبهاش وبغات تغلق كلشي دقه وحده. that is why on a pris une couleur شنو هادي une couleur genre châtain باش فوالا وغادي نحاول نديرها الشعر كله باش يكون اوموجين. ما نديرهاش في الاول كنت باغا نديرها غير لهاد البلاصه الزعره ما ابخي هي قالت لك لا زعما نديروها كلها عاد نديرو عاد زعما نهبطوا لتحت. دونك اون فيرا كيسكو سا فا دوني واش حنا مخلوعين. انا مخلوعه في اي خطره انا اللي هذا شعري وما مخلوعاش. يلا صافي عادي عادي. الوغ انا خديت داكشي اللي غادي نستعمل فوطه بعدا باش ما نفسدولهاش. هبطت طلعي فوالا. شنو الاحساس ديالك فاتين؟ ما عندي حتى شي احساس. خصني نشوف لا كولور كي خرجت. والله ما فيهاش حتى الخلعه باسكو صافي ما صدقاتش. غادي نديرو حاجه اخرى. شنو غادي ما صدقاتش نقطعوا الشعر نكرجو. لا ويلي عرفتي شحال انا كنطلع نطول فيه. نهار قطعتو انا وياك. نو قطعتو فاش مشيت قطعتي من بعد. قطعت فاش مشيت للباطوه. ان فيت انا هي داك الصاحبه اللي ديما كتقول عافاك تقطع شعرك هي انا. اي دوكو كان شعر فاتين طويل. غندير لكم اون فوتو هنايا ومن بعد مشيت انا وياها الكوافير وقنعتها تقطعو. غندير لكم اون فوتو هنا غتشوفوا الفرق. دابا دوبي جا مازال ما شعرها مازال ما طوالش كي كان ياكي. شحال كان حتى اللي كان واصل فريمون كان واصل لي لتحت حتى جوغ لو با دو دو. قنعتني حبيبه باش نقطع شعري. لا جاك زوين مالوغوزمون ولكن جا زوين والله حتى جا زوين. دابا عرفتي غناخد فوطه شي حاجه باش نغطي الكرسي باسكو الكرسي ماشي ديالي ديال مولات الدار. يلا هلا فوالا صدقوا صابغين لها. نسخو صابغين الكرسي تاخذ لي لا كوسيون ما عنديلاش. نشوفوا شنو خاصنا نديرو بعدا. قال لك بعدا خاصنا البول ولا لو بخيت كديري فيه. لا ما كاينش. وفين تخلطي وراه هنا. نو سي سور وباوي ها نتوما قال لكم مكتوبه شنو هاد الانستركسيون. ها فوالا فيدي لو كونتوني دو توب de crème colorante dans le flacon. Voilà, applicateur, refermer et mélanger bien. Appliquez le mélange sur les cheveux secs et laissez agir 30 minutes. On peut rincer soigneusement. Voilà, donc الحاجه اللي غنستعملو هي هادي وغادي نديرو الليغات. ضحكه شريره ناري. ضحكي غنديرو الثامنيل. ضحكي اوكي يا حاب 2 3 جون قولي بلي هاد لا فيديو هادي بالموافقه ديالك. هاد لا فيديو هادي سيداتي وسادتي بالموافقه ديالي. فوالا كنتي رشيده كتحملي هنا مسؤوليتك. رشيده وماجور فاكسيني كتحملي مسؤوليتك. ريت الله الله باين شعرك غيخرج. فيدي هادي في هادي. اوكي فيدي هادي في هادي. شنو ناري شنو ما تخلعيني دابا. انا كنت ستريسيتيني.
يلا شيك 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 ويا شيك بودي ويا موف بودي. بسم الله. بسم الله. واو. On dirait juste une crème. I am sure this is not the way to do it. You are sure? I am sure. En fait, اللي كنديروها عاد كدير لا كولور. La color. واش ça pue. Ça pue. ايوا. ولي شات الريحة. وراها صباغة اصاحبي. ريحة الموت هذه، ريحة الموت. بحال هذاك اللي دار الصبرياج اللي ريحته كتفرق في العينين. يا فاتن عاودي عندنا شي انيكدوت عافاك. لا انيكدوت هي اللي دابا غادي توقع لي وانا شعري ما عرفت كي غيخرج. ديال انيكدوت ترقبوا الانيكدوت الجايه. المرة الجاية اللي غيسولوك على قولي هذه انيكدوت. مشيت عند بحال صبغت لي شعري شوف دايره بحال دابا رجعنا صبغات ليا شعري. صاف. رجعنا صبغت ليا شعري، رجعنا دابا للبصاره. دابا انت اللي بغيتي شعرك يتصبغ. ولكن انت صبغتي شعري صافي دونك. لا الساك ونهار اللي وصلت عندي قالت لي حبيبه ما خصنيش نغلق شعري. دويتش انا معاها، انا ما قلت لها حتى حاجه. لا انت زعما كصديقه وفيه قلتي لي نمشيو نشريو الصباغ غدا. ايوا ها انت وانت هكا كيكونوا صحابات صافي. فانت باغا تصبغي شعرك واش انا نقول لك لا اللي درتي خاصني نقول لك اصلا الحياه قصيره. فوالا نصبغ شعري ما صدقش يصدق المره الجايه نقطعو يعاود طوال. هاني انت مأكده من هاد الكلمات ديالك اللي كتقولي دابا؟ كبر على راسي. يلا سيدتي وسادتي كتصوبي صباغ ومشطي لي شعري ستريسيت كتصوب صباغه وكدير له بحال هكا وما كتمشطوش. يلا اختي ما قالوليش نمشطو في ولا واخا ما يقولولكش انا قلت لك غير مشطيه. زعما قلت ندير المسك كبير يلا سير عاد نشطو باش الا كان باش تمشطي باش يدخلوا فهمتي جا نزيد. فهمتي فهمتي وي. واش دابا انت غتفهمي احسن مني؟ لا ويلي والله ما نفهم سير. راني معروفه بهاد الكوارث. يا الهي. One eternity later. سالينا بقات غير شويه في هذه كنديرو غير في لي غاستين ان بتي بو. تغلق هنايا شفتوه سي بيان شوف تغلق ما بقاش زعر. Vous pouvez voir. Voilà. On verra qu'est-ce que ça va donner. سالات 30 مينوت. يلا فاتين مازال فاتين سالات 30 مينوت دوشي. نوضي يلا ضربي شي دوش 5 تعاونا خاصك تبقاي دوشي تيخرج الماء كلير ما يبقاش الماء فيه اللون فهمتي. يا اوف كورس تغسلي شعرك تغسلي وشوف خدي داك لو تروك قال لك شعري والله لا راه مغلوق. ريغارد ديرينا لي ما بقاش ما بقاش كاع زعر. ما بقاش زعريه. وهادشي اللي بغينا. ماما سمحيلي بابا سمحلي اختي سمحيلي. زعما بحال ولدك زهره بحال ولدك زهره تيغي صبغه ما عطاونيش العين الخضر. يلا سير دوشي ورجعي. اوكي واش ما تخلينيش نصوب شعري على خاطري. عافاك اختي بغيت نشوف لا كولور. يلا تتسالي ونشوفوا بيزو. Regardez le résultat qui est شحال جا زوين. En fait, جا un petit peu miel. لا علاقة بداك الزعرية اللي كانت افون. فرانشمون تبارك الله عليا ربي يحفظنا يما لي. Regardez مي فريمون جا غزال فريمون جا زوين. دوري ورينا وجهك كي جا. نايس جادور. T'as vu جا فريمون زوين. جا ميل جا ميل فوالا. ouais exactly. حنا دايرين لكم الرينغ لايت باش تشوفوا انكور ميو. شدات فيه لا كولور. با وي شدات لا كولور وما جاش مغلوق دقه وحده. جا بحال ان سوندري اون فيت. هاد لا كولور كيقولوا لها سوندري وصافي. دونك بما اننا we are still friends. فوالا الكليونت ديالي we're still friends best friends of course. فوالا دوكو دو توت مانيير بيسكو الي زعما برك ما تعوجي حدا الكاميرا. بغينا عجبني راسي اخوتي عجبني راسي. بغينا كلوتوري شي وحده يديروا شنو الفيديو دي اكشن فاك. بغينا كلوتوريو لا فيديو. دونك بما اننا مازالين صحابات وما قتلتني موقع التجارب ما تقاتلوا عجبتها لا فيديو جينا نقول لكم بلي صافي هادي لا فيديو اللي كانت كنقول لكم here is all the love
the kisses and the hugs for you guys. Bye. Bye.